السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي جيب جراند شيروكي WL 21 شكل جديد. طبعا هاي السيارة صاحبها جابها، عنده مشكلة بالمشط ستيرن، بثقل الصوت، رايح على احد الورش مجفته، زايد الصوت عنده مما ادى الى تلف الرود بالكامل. جاب لنا مشط ستيرن مستخدم جديد. مثل ما تعرفون هذا الشكل الجديد، اغلب القطع مالته اذا مو جديدة ما تشتغل عليه بصورة صحيحه او تترك رسائل من بعد ما تشدوها، كان يكون الجير او body control او electric power steering اللي هو ستيرن وين يشتغل، فيبقى الكود مالته مثبت هنا ويعطيك بالرسائل no start code. احنا بفضل رب العالمين وتوفيقه عبر جهاز الوكالة برمجنا هذا المشط ستيرن ال used. مثل ما تلاحظون هذا ال VIN current، هذا رقم الشاصي مالته ثبتناه، وال original راح. حاليا اي كودات ماكو، مثل ما تلاحظون there are no DTC. المنظومة صفرت بالكامل، ماكو اي كود حاليا موجود. مثل ما احب انوه لكم انه هنا ماكو no start code. كذلك هاي ال steering angle مالته، هاي اقصى اليمين 34 درجة، وكذلك اقصى اليسار 34 درجة. تحياتي.